السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في وصفة جديدة على قناة شيوات وأفكار لمولات الدار. اليوم غادي نحضر معكم هذا الكيك اللي كيجي في المول العجيب بنكهة ديال الشكلاط والحامض، فخليكم معايا تعرفوا على المقادير وطريقة التحضير.
الشكل النهائي ديال الكيكه ديالنا اللي حضرنا اليوم. كيف ما كتشوفوا معايا فهي كيف ما هي راقيه في المنظر فكذلك رائعه في المذاق، خاصه وان الحامض والشكلاط فهما تيتواتاو بشكل كبير، اضافه ان حنا سقيناها بالسيرو فكيعطيها واحد اللذه وواحد الرطوبه هكا مزيونه. نتمنى انكم تجربوها وانكم تردوا عليا الخبر. نتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديده، والى اللقاء.